والآن من قلب مطار فيينا انتهت رحلتنا. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. خلاص الحين بتروح بطيارة، سلمت مفاتيح، خلاص عطلين والناس تحلطم علينا سيارة قديم، خلاص يبقى زعلنا بنرد السيارة طيارة وبنرجع. واضح وجينا رايحين مربية. لا مربية دعابة صدقكم نرجع، بس جايين المطار نستقبل قطع الغيار هذه ولا ابو السبع ان شاء الله. ايه الى ابو جهيم حبيب الملايين الكرامج ابو سعد. هلا والله. يلا الحين بس بنروح بس نتغدى ونروح ان شاء الله نركب اغراضنا ونكمل الرحله. ردينا المطار. كنا ردينا يا الربع. اي والله ردينا. ماك يسار. بس طبعا ناكل وابو سعد يبي صيدليه تعبان من امس ونكمل ان شاء الله. صارت بس يا شباب بس نسوي المساج بالكراسي بالمطار ومريحين ابو سعد. مريحين. الحمد لله على السلامة ابو سعد. تخيل لو احنا مسافرين تونا طابين النمسا، شوف الاجواء. ما لها لذة. لا ليش ما لها لذة؟ لان احنا متعودين على الجو هذا لنا فترة. لا اقولك يعني تخيل حجي لا يشدك الحماس. تونا واصلين الحين عند عمارة ابو حسن قريبين. احس استهلكنا ابو حسن اكثر من السيارة. الله يعطيه العافية. اي والله لا شقيت بالحلال. الحين بنروح لبنى عنده شوي عشان يفتح الكراج شوي، لان الكراج رايح له شغل وبيرجع، فمن يرجع ان شاء الله بس نركب اغراضنا وبنحرك ان شاء الله. والله البيوت هني بفيينا حلوه هذه، في عماير هني شغل، ودك تستثمر هني يعني تقريبا عن السنتر يمكن 10 كيلو 14 كيلو. احس مكان هذا رخيص ما ادري ليش. تونا واصلين عند ابو حسن صافطين وابو حسن ما يرد. ما تردش ليه يا ابو حسن؟ لا هذا مصري حجي، انت قاعد تتكلم مصري. تعال هذا السيارة صايدينك عند سيارتك انت وين؟ اي عند سيارتك انا عند سيارتك. حلو انطرني حلو. والله الارض هذه لو للبيع استثمارية ممتازة، منطقة جدا هادية. ها حلو ايه حلو. شوف المنطقة كلها هني بيوت سكنية، يعني تاخذ الارض تاخذ الارض هذه كلها وتبنيها وشغل تمليك. ان شاء الله ها راح استثمر فيها انت. حلو ابو سعد. هلا والله. تدري ايش طلع علي الممشى هذا؟ شنو؟ ايام الدراسة في بريطانيا. حلو هلا عمري شلونك؟ بخير. شلونك؟ اخبارك؟ الله يسلمك. يا نايم؟ اي والله نايم. تعبناك ويانا. لا عمري. حبيبي شلون طيبين؟ والله تمام الله يسلمك. طقنا انت ولا شيء؟ زين ابو حسن دخلنا تجوري انت ولا ليش مفتاح وارقام؟ الحين بضيافة ابو حسن. وصلنا مرحلة راح نقط وياه بالشقة. خلاص من مسكة الريموت. والله استحيل. من مسكة الريموت. ميانة. حسن هذه بنتك الله يخليها لك. لارا. ها؟ لا الحين تكلم نمساوي ولا عراقي؟ عراقي حبيبي. عراقي. الله يخليها لك يا رب. الله يخليها لك يا رب. لا ابو سعد. لا ابو سعد حبيبنا ابو حسن مو لا عاد يلا تقصر لا اقوم عليك قصر. توني اسولف ويا ابو حسن، طلعت الارض الكبيره اللي صورتها ارض زراعيه، بس ما ادري اذا يبيعونها ولا ما يبيعونها، بس قسم بالله موقع. هذه العماير حق البلديه ابو حسن. ها ايه حق البلديه. هذه العماير والبيوت اللي صورتها حق البلديه، يعني يعطونها حق النمساويين. بالضبط يعني صار مده طويله في فيينا، عنده مده امان. هذا الارض يعني مو حق للبيت. والله انك جاهل. والله انك جاهل. صار بالشاي ذايف. والله انك جاهل. ليش حدث السكر كذي؟ لا قاعد تقزر. خجوله يا حليل. ولا عيالنا بالكويت عارف شلون اديهم انا. خجول ولا مو خجول عارف شلون اجيب، بس هذه لا. يا حلوه ما شاء الله. يا حلوه ما شاء الله. مرحبا بتشه. خلاص تعودت عليه. تعال سلم على عمك ابو سعد. سلم عليه. سلام. تعال. ها ما تبي يا حليل. سلام لله كبر السالفه. اتفاقية وياها بالعقار وطاحت الميانة.
لا ابو حسن بين تبيني ها؟ تعال تعال لا تعال جميلة في يبا خلاص بنوقع العقد تعال إيه. خلاص موافقين مليون موافقين ناخذ الأراضي. هذا المغني اسمه سيف نبيل. ها سيف نبيل طلع صديق ابو حسن بالعراق. الله يعطيك العافيه. يعافيك. ضروري ضبطنا وياه بحفله ضروري. ان شاء الله ان شاء الله. حجي والله هذا وقفني. ابو سعد لا صدمة. تعال والله يا لا احنا نفس خايفين بعد. تعال يا ابو. ضمنا يلا ايه لا الحين قبل تتسولف. تعال هي الحين قمت تجينا. تعال احنا يا عمري بعد نفس خايفين. كلنا نفس شكله اضرب من الصغير. شكله حلو. ايه اضرب جيبه خليه يشوف ابو سعد. خلي ابو سعد يفحص. لا تعال جيبه يجيب. لا ابو سعد افحص الكلب سكر حجه. حجي مو هني. لا خلاص يا عمري والله ما اخاف منه انا دافع عنك. خلاص يا عمري خلاص. هذا البرنامج والهافن اسمه نفس فاصل عندنا في يعني بيوت بالنمسا سيارات كل شيء. ها كل شيء يمكن تلقون انا ابو حسن بعد وابو سعد. شايف مائدة الطعام ويانا لارا. انعم الله عليك يا ابو حسن كثر الله خيرك. لا حبيبي والله حبيبي مشكور. احنا ما كان ودنا والله ما حبيت اوديك حبيبي الله يجزاك خير. لا عادي يا غالي. يلا شباب سمعنا شيء يا شيخ. قط وجه. اي شيء سريع وش شويه فكت. احمد الحين هذا من اخطر كلاب بالعالم. ها نقول لك اكثر كلب يتسبب بالوفيات. يكفي ان هذا خاف مني. مش اخاف منك. يلا لا تفضحين ترى الموضوع. شوف عادي والله عادي. يا حلوة ما شاء الله. ذكر الله يعني هو طبعا احمد خال لارا هو اللي متسبب في البكاء. يعني هو اللي يا احمد خراح. احنا ما لنا شغل ولا احنا قاعدين بزاويه. الله يستر بس. هذا الحين عمره سنة. اسحب لي جلده فوق بس. شوف شلون ينمغط يصير يعني اذا كبر. اي يكبر يصير راسه كبير ويصير ضخم حيل. فهذا الجلد الزايد يكبر وياه عشان يساعد على العضلات. يعني فاهم انا السالفه اليوم. ها احنا ماخذين زاويه انا وسعد. شوف يلا اقعد صدق. لا صدق خلنا نحاش اني خربته وياه. معزم يروح ويانا هذا احمد. ايه احمد اليوم وصل والله من يصور عند الزد اغلى حبيبنا عشان لا يعضنا. منور الدنيا. قاعد يودعنا ويلعن خيرنا بالحاويات. هذا شكله بيذبحني بوشينكي. لعبته يقول ببجي. بعدنا عنه نبطل جام. سكر الجام يا حجي سكر الجام. حبيبي بس نص امان عرفت. هذا ما عنده فيها يمكن يكسر الجام. يبي يجنن الكلب. لا ماسكه هو يقول لك مرات ما اقدر امسكه. ايش فيك؟ بس عشان مسكر شو اسمه حاليا. والله
بعد عاد السيارة. والله هذا يبيعنا. ولا لا لا جام طلع صوت من الخرعة. يلا سلام. خرعتنا والله. ساطين بالصناعية ننظر التراجع. شوفوا الانتظار مو الصناعية عندنا. شوفوا المحطات الانتظار شغل عدل. شنو هذا؟ عبالي شوربة. عبالي شوربة وسائل. طشت. هذا حتى تقدر تغسل فيه ملابس ها؟ تقدر تطب سباحة بعد. ما شاء الله كبير. طريقة التقديم شاي يحطوا لك سكر هذا شنو؟ بسكوت وحليب. حط سمك هذا. تقزر علينا ما يفتح لك الراجل. كوبريش. ابو سبع الحين الساعة 10 تطفي الكهرباء هني. ايه يعني عندنا ساعة ونص. ايه اذا ما خلصت فوق. اذا ما خلصت الكهرباء تطفي السيارة تظل فوق. الساعة 10 تطفي كهرباء المكان هذا كله. يعني لو تطفي السيارة راح تكون معلقة كذي خلاص ما تنزل. فإن شاء الله الحين خالصين. أبو سعد باقي 8 دقائق. ما ادري تتوكل. يلا ما بقى شيء خالصين إن شاء الله. يلا طفت الكهرباء طفت. اخر شو الساعه كم؟ 59. الله يعطيك العافية أبو السبع. أنت أبو حسن والله ما قصرتوا. ودنا نودعك وفي نور لكن لا نوره كافي. نور ابو السبع كافي. الله يعطيكم العافيه. الله يعطيكم العافيه. الحين ان شاء الله طالعين الى بولندا ان شاء الله العاصمه باذن الله من هذا المكان. يلا ما تشوفون شر يا غاليين. ما تشوفون شر. والله ان استانسنا بالسفره عشان مقابلتكم هذه. الله يسلمكم يا غاليين. حبيبي ما تشوف شر يا غالي. السلام عليكم. هذا الستيكر الجديد مال التشيك مرورا. طبعا احنا رايحين بولندا بنمر التشيك مرور. فاي دوله تدشها اذا حصلت مثل ما بلغتكم نفس هذه العلامه اصفط اخذ. يعني لازم تحط لهم ستيكر او يكون فاتوره الكترونيه. الحين طلعنا من التشيك دشينا بولندا. بقي على منطقتنا تقريبا 350 كيلو. يعطيكم العافيه غالين. قبل فتره مرتين او 3 مرات اعلنت عن فيلا بالبوسنه للاجار وما شاء الله الصيف كله انحجزت الله يبارك له. وقبل كنت ساكنها وفوق ما هي ما شاء الله حلوه ونظيفه جدا. تم ترميمها من جديد. فوق الزين صارت زين وفيو يعني مو طبيعي. يعني هي على قمه الارتفاع الجبل وتطل على سراييف وكلها تحتها. فيلا جدا جميله. فالحين فضت من تاريخ كنا 17 او 18/7 الى 13/8. الوقت هذا كانت محجوزة فيه وكنسل راعيه الظروف الخاصة ما أعلم عنها. ويعني بس الفترة هذه فاضية. فاللي حاب بالوقت هذا يكون موجود لا تطوفك. تم الوصول لله الحمد إلى وارسو
وهذا ابو سعد الله يعطيه العافيه. سلامات ابو سعد، خطك مستشفى هذا مو فندق. اي والله. زين. الحين النوم ألف بشر يطيح الماي بس. مرات يعجبني الفندق اللي ما تصعد الا وياك كرتك تضغط بعدين تروح الدور اللي تبي. مرات اقول لا ما لها داعي مؤذية.